اذا تبغى تشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاذا تبغى تشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. كل طرق الدفع متوفرة وعلى جميع المنصات سواء Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، خليكم المقطع. السلام عليكم. Rocket League خربوها من الاخر، خربوها Rocket League، والله خربوها. كنت اتمشى في ال item shop واشوف اشياء كثير اضافوها، لكن الشيء الصدمة اللي هنا، يا ساتر، Octane White مرة واحدة، Octane White مرة واحدة. كود VSL يا شباب، ما ان شريناها، وفي خاطر الاغلب منكم يبغى يشتريها. كل اللي عليكم تدخلون على انستغرام، اخر post like و comment وسو follow. تاكد ان ال trade عندك مفتوح عشان اسلمك الجائزة. تجيني وانت ما فتحت ال trade، كيف اسلمك ال credit؟ ما اقدر، يعني ماني بداخل حسابك واشحن لك، لا، فقط للي فاتح ال trade عنده، واللي يبغى credit عند موقع Rocket League Exchange ارخص من اللعبة. خلونا ندخل حاليا Champion 2 Division IV. مو مستواي ادري، عشان ما يجون الناس كثير والله كيف تلعب انت مستواك سيء، ادري انه سيء. نحاول نحسن لعبنا مع الوقت ان شاء الله. امس بديت اشوف مقاطع كذا حقت مثلا flip reset اللي نزلها شيكو، او double reset اللي نزلها شيكو، باذن الله بتعلم عليه واحاول اسوي لو jump reset واحد، يعني احاول. لازم نشحن طاقة شوي قبل ما نلعب لان بنتنرفز. شوفوا بنلعب 5 game، اذا فزنا 3 من ال5 game نعتبر فايزين، okay؟ لكن ال give لا تنسونه، like، الاشتراك، تفعيل زر التنبيهات، يعني ضبطونا عاد. خوي نتحمس. ايوه روح. انا ليش سويت كذا ترى ما ادري والله. لا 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 لا، ايوه خرب على خويه. ممتاز. error error error، اقسم بالله error. ايه يا شيخ، ايه يا عيني يا عيني يا ريفكس. بدأت تهج يا شباب، بدأت تهج. لك يا خوي، والله لك. okay ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، تصير يا خوي تصير. يا حبيبي ايش الكورة اللي ناشب عندنا؟ ما طقها. لا shoot. okay shoot. يبي كسيفو. nice يا عيني، انا اللي خلت مناوله يا عيني، يا اسطورة والله يا اسطورة. ال position حقي يا الله تعبان تعبان ال position حقي. ايوه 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 ايوه، عطنا عطنا. يا الله ال game الاول بقى بالفشل يا شباب. تكفى جول. مشت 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 اخر شيء. لو ما خلص ال boost بس يا ساتر. تكفى يا خوي. يا ساتر يا ساتر، بيشوت. تكفى. ايه يا شيخ والله جريت بهنا، شوف يا ساتر كلهم error كلهم. كيف صده؟ والله العظيم حسبته مو بصاده، اقسم بالله خلاص. يا ساتر يا الحظ. ان شاء الله هدف يا رب. ايه والله ديم يا ساتر. ما معي boost انا اسف. يا ال block وش صاير؟ وش صاير يا عيال؟ وش صاير؟ يا ساتر وش ذا ال game؟ حلو يا عيال والله ديم، اقسم بالله game اسطوري. معي X دعس grand، ارى ما اجيب العيد. اسطورة جولك. تفهم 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 تفهم. تسوي انت؟ ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ علمني ايش تسوي. علمني بس ايش تسوي. يبغى يصدم، يبغى يسوي كل شيء. ايش فيه؟ برا. يا القهر. لا لا خوي هجت. قاعد تخش على كل شيء تقول لي thanks. قوي، عطنا مجال اتحرك انا. طيب الكورة قبل شوي والله العظيم المفروض انا اللي اخذها مو بنت. امشي يا ساتر. تكفى هدفك، تكفى هدفك. يا الله يبلك الله يداري. اوه استقعاد لا لا خوي ايش فيه؟ ما معي boost. ايوه تو فرفت ليه؟ توني اقول كفو يدعس ومدري اخر شيء كذا. والله شوفوا انا ما ابغى toxic، okay؟ بلعب بدون toxic ابدا. المقطع ذاك كله بنحاول انه ما ن toxic الا اذا صار فيه ثاني عاد. كيف تخيلها ذا؟ يعني مستحيل اتوقعها زي كذا. تكفى تكفى. والله حاولت اني اسوي اي شيء كذا بس. close one close one close one. روح روح. يا الله والله يا ناس بين نشبه. والله يا ساتر. great pass يا شيخي يا عمري والله العظيم ما توقعت تجي والله. روح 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 روح. جولك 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 يا الو. تكسك عليهم. اخ يا شيخ تكفى. الحمد لله الحمد لله. ال game ذا رهيب، ال game ذا رهيب، في كمية save ات واستقعاد. حلو حلو يا خوي. what ليه ليه كذا ليه؟ اللعب العنيف. تكفى روح. اخ جيت على المرمى. ليه عارضه؟ ليه؟ ليه عارضه؟ والله بحاول اخلص اي شيء ما معي boost. كيف يا عيال؟ خوينا ما ادري شلون خلى الكرة اللي زي هذه خلاها قبل شوي بطريقة خايسة، قال له ضمن الكورة. الحمد لله اني موجود. امشي والله استقعاد بشكل مو طبيعي. ليه لحقت؟ ولا بشكلك. يا عيني يا خوي اسطورة، الحمد لله انه مو هو اللي تفجر بس. ايوه. اوب اوب اوب. شوطه لم اتوفق فيها ابد. لا تقولي هدف عاد. والله ما له داعي الطيران يا خوي، والله ما له داعي. كان يمدي يمشي يا اخي. ايوه والله انجر. nice shot. انجر انجر النسام الحمد لله. لعبة This is Rocket League. دفني طقيتها جيت عليه بالضبط سبحان الله. ايوه ايوه يمديك روح. شد الحين وت save ليه؟ ليش ما قلتها من اول؟ طيب هذا اخر game واللي يصير يصير خلاص. اللي ما اشترك يشترك في زر التنبيهات. ها اوب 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 يعني يا خوي والله great pass اقسم بالله great. يا ساتر ما ادري ايش صار هنا، ما معي boost. ايوه تكفى shoot. يا عيني يا عيني يا عيني ال pre flip. عطنا حبه. والله great pass great pass. ايه يا شيخ انا ما ادري من اللي تفجر والله، قلت بكملها بكملها. سواء تفجر خوينا okay خوينا اللي فجر. والله العظيم ما انتبهت صدق. عيني عيني عيني، يسبق لهم، هذا اللي يعجبني يا شيخ. والله العظيم اني فاهم اني اسوي كذا بس انقشت بزيادة. هدف. روح روح بعيد عنا، بعيدة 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 بعيدة. تخيل جاء بنش معه. مستحيلة ذي، مستحيلة، زاوية صعبة. اخ الغبنو، ابغى ترقى فوق السيارة يا اخي. شوت، والله فهمهم شوت. شوت قوية قوية قوية. يو يا ساتر. ايه يا شيخ، ايه يا شيخ. الحمد لله اني تباطأ فيها زي ما تباطأت فيها قبل شوي بالهدف اللي يقهر. روح روح. ايه حلو، صدها ما صدها، وش صار؟ اي والله عندي صده بعدين ما صدها. العب يا الشوته، العب يا الشوته. لا والله مأدين ذا ال game صراحة، مأدين ذا ال game اسطوري. عطني جاب العيد في الطيران النهاية كذا، عطى error بس. والله طقها في الارض. لا يا شيخ والله حرام ما نفوز، والله ان نستحق الفوز ال game، اقسم بالله ادينا صراحة. شوت، كيف ضاعت؟ ايه يا شيخي، great pass يا شيخ. والله ان نستحق الفوز بذا ال game يا شيخ. كم مرة قلت يا شيخ ما ادري، اكتبوا تحت كومنتات كم مرة قلت يا شيخ، والله مرة كثير. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. للامانة استمتعت مرة مرة مرة، بالذات في اخر game. فلا تقصرون، اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات وزر ال like. اشوفكم على خير، في امان الله، سلام.